الجزائر يا العاصمة سومت قيمتك عظيمة حبك في قلبي ديما إلى يوم الدين سدوك لي مالهم قيمة وكلهم الماتين. شكون اللي ما يحبش يتكلم على الثورة الجزائرية عظيمة عملاقة؟ ماذا بيا نكتب خاطر نقول مش هي للأسف ولكن توجع. أنا ما نسيتهاش، ما زلت عايشة في الثورة، عايشة مع الإخوان اللي عرفتهم، عايشة مع بن مهيدي عملاق، وما كانش خير بن مهيدي. لم تتغير جميلة بوحيرد، لا تزال شابة في ربيعها 78. الثورة في النفس عارمة والعزيمة حديد، والذاكرة متقدة، وكأنها بالأمس القريب، فقط بالأمس، كانت تلقي القنابل على المستعمر الفرنسي بيديها الطريتين. بلادي هي الجزائر وعليهم وراني حوير. ولأن الذاكرة متقدة فالوجع لا يزال هنا في القلب، هنا في الوجدان، هنا غائرا عميقا ولكنه حاضر أبدا، وكأنما أيقونة الثورة تريد أن تبقى حارسة لذاكرة الشهداء والثورة. نتكلم غير على الشهداء. الشهداء عايشين في حشايا، وانا عندي حزن كبير عليهم صراحه. الله يرحمهم. ولو كان نتكلم عليهم اكثر من هذا الشيء نقدر. قولي لا ما بقاش استعمار في بلادنا، الصرصي فضل في الحرب هربوه الشعار. نحب نتكلم عليهم، نحب نكتب عليهم، قد ما نتفكرهم، قد ما نحب نكتب عليهم، ولكن أنا خجولة منهم، نخاف ما نصيبش الكلام شباب ومليح وكبير باش نوصفهم. ما كان تاريخك مرصوداً للقتال، ما كانت أمك التونسية ولا والدك الجزائري المثقف يريدان ليديك النضرتين أن تقبضا على النار والقنابل. كنت في حي القصبة تمرحين وتحبين ركوب الخيل والخياطة والرقص الكلاسيكي. جاءت دباباتهم وطائراتهم وأحذيتهم القذرة توقظك من نومك الهانئ. قتلوا فيك براءة الطفولة فولدت مكانها شعلة الثورة. قاتلت وجاهدت وامتشقت السلاح فصار السلاح زينة النساء أيضاً. المجاهدين ثيادنا تنصر جيش حرير على العذاب من فضل الرحمن. هذه الثورة هذه صارت في الجزائر ولكن هي ديالكم كلكم. يا ابنة الجزائر الأبية، يا أمل المناضلات، قالوا لك أمنا فرنسا فقلت أم الجزائر، وقلت نحن الحرائر، إما نعيش كريمات أو لنكن شهيدات في المقابر. فما أهبتك ضرباتهم ولا رصاصهم ولا المقصلة. قولي لا ما بقاش استعمار في بلادنا، الصرصي تفضل في الحرب الكور الشجعان، ضحاك الرجال في الغيب والصحراء والبالنا، تحيا الجزائر حرة يحيا الشباب. انا موجوع وانتم قولوا الحقيقه، ما تخليوا حتى واحد اللي يخدم الشر للأمة العربية. لابد نتكلموا عليه ونقولوا هذا خان وطنه
وخان الشهداء لابد كل العرب يعرفوا شكون هما الرياس. شكرا.